تستاهل حزين والبس عليك اسود، وتستاهل دمع ايش قد ما نزل عن خد. الامريكان والصهاينه يريدون يعدمون صدام حسين، هم اصغر من البقه اذا ما يعدمون. شنو هو الاعدام؟ صدام حسين قدم نفسه من اجل الشعب وهو طالب ثانوية. ها يا عراق شعجب ميك دلال واسم، ها يا عراق العرض ينتهك باسم الدين، وين الرجال التي كانت بنظرة عين تلوي عوادل دم صدام ابن حسين. تسلم يا راعي الزود، وعالدايرة علوفه وصدام ابوك العود. المقصود هو الإساءة إلى مسيرة عمرها 35 عام بنينا بيها العراق العظيم بدمع العين وبأهدافنا.